السلام عليكم، نهاركم مبروك. ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد الطويجين للفطور. اليوم الاحد. كيف كتشوفوا الطويجين ساهل خفيف دغيا كيطيب. خديت البنات نص بصله حكيتها وحكيت مع ثلاثة ديال المطيشات، ضفت عليهم زيت الزيتون، ضفت عليهم التوابل. بالنسبة للتوابل شوية ديال الملحة، شوية ديال الحلقوم بلدي، شوية ديال التحميره، شوية ديال الكمون، وشوية البنات ديال القزبر يابس مطحون، وقزبر ومعدنوس بطبيعة الحال الا كان متواجد عندكم. صافي كنحركوهم مزيان، كنزيدو عليهم الطاجين، كنخلي ديك المطيشه حتى كتدبال، كترخى وكترخي ديك المريقه ديالها. كنشد البيض وكنحطو فوق منها والزيتون. صافي كنخليه يتشرب ويطيب تماما حتى كيطيب البيض، ما كنضيفش الماء نهائيا. نتمنى ان شاء الله الطريقة تعجبكم ونقدموها مع كويس ديال اتاي بالصحة والراحة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.